اشتركوا في القناة ومع منتسبية الحرس الوطني اسمايات التهاني والتبركات بهذه المناسبة الوطنية المجيدة مجددا سموه في هذا اليوم العزيز العهد والولاء بان نبقى الجنود الاوفياء لجلالته في ظل توجيهات جلالته السديدة لتحقيق المزيد من الامن والتطور والزهار لمملكة البحرين وصون مقدراتها ومنجزاتها ومكتسباتها الحضارية داعيا سموه المولى العلي القدير ان يحفظ جلالة الملك المعظم ويمده بعونه وتوفيقه لتحقيق المزيد من التقدم والرخاء لمملكة البحرين وشعبها الوفي وان يعيد هذه المناسبة المجيدة على جلالته بمفور الصحة والعافية وطول العمر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر